أتشرف بتنصيب مدير العام للجنة التنظيم ألعاب البحر الأبيض المتوسط، والذي يتمثل في الشخص الرياضي المعروف البطل الكبير والأخ والزميل سالم اللاس، الذي برز في عديد من المنافسات الرياضية الهامة، ومن خلال مشواره الحافل بالألقاب وتكليفه بهذه المهمة النبيلة ما هو إلا تأكيد على ثقة القدرات الشابة الجزائرية والجهود التي ستبذلها في إنجاح هذه الدورة. كما أتشرف أيضا بتنصيب السيدة زهور قيدوش، اللاعبة الدولية، لاعبة كرة اليد النسوية، العنصر النسوي المهم جدا، مع كل أعضاء لجنة التنظيم. كما أيضا أتشرف بتنصيب الأخ والزميل ياسين أعرف في اللجنة الرياضية. ونشكركم من هذه الثقة اللي قمتوها فيها، وإن شاء الله نكون على المستوى في هذه المهمة اللي هي هامة، وهي ليست إلا مهمة كأنا مدير هذه اللجنة، ولكن هي عمل عمومي وجماعي لكل مدينة وهران. لازم نكونوا مهتمين بهذه الفرصة اللي تمتح لنا.